صراحة en sécurité في كازا. يعني نقدر نجبد التابلت ديالي، نجبد ال porte ديالي، يعني الحمد لله كاين الامن. mais واحد la note بغيت نطرق ليها، يعني الدراري en général، les gars، يعني كي تبسلوا علينا. يعني انا حبذا ان الامن ينطلق يدخل في هذا la note، يعني وتكون واحد القوانين زجريه انه تطبق على اي دري تبسل على شي بنت في الزنقة et tout، حيت كيقلقونا. Je me dérange, c'est tout. استثنائيه، وكل الوديانات نتو عمرو والطرق كاملين نتو الاكثر ديالهم نتو مقطوعين على صعيد ديال الاوديه. ووزارة التجهيز والنقل نتو والسلطات العمومية نتو والدرك الملكي والوقاية المدنية وجميع السلطات نتو عبؤوا جميع الامكانيات ديالهم، ودرنا العلامات ديال التشوير وحاولنا نتو باش نتو حتى واحد ما يدوز وقطعنا الطرقان. الا ان نتو بعد نتو التهورات نتو ديال بعد السائقين نتو، الله يسمح لهم، نتو بعض الناس هما اللي تيجعلوا نتو. والامن ما عرفتش ان البلاد فيها رجاله ولكن ما باينينش. بغينا نعرفوا الرجالة فين مخزونين، فين كاينين اللي عندهم روح المواطنه، اللي خدموا هذه البلاد بروح مواطنه، ماشي بالغش وبالرشوه وبقله الايمان على البلاد، لان بلادنا زوينة ولكن ما زويناش، موسخه، الناس فيها اوباش، الناس فيها موسخين، الزناقي موسخين، الكرارسعه موجودين، زعما واحد الحالة اللي هي ما كتشرفش المغرب. نعتقد ولاد الدرب كل شيء وهذاك الشيء والعائلة، ما نمشي الغربة وهذاك الشيء باش نعتق المغاربة كاملين وهذاك الشيء. ايه بصح. وكاع اللي عنده الدار وهذاك الشيء نصبغها ونقادها ونصرعها. هما ثلاثة ودخلوا في الحيط، جاوا بالجربه ودخلوا في الحيط. ملي دخلوا في الحيط لقاوه صحيح ورجعوهم من اللور، ومن بعد دازوا direct ودخلوا في هذا الشوك. هذا الشوك خرجهم عاوتاني لل chantier. وكانوا هذوك الدراري جايين ستة وتلاقاو مع هذوك خمسة سابقين وواحد من وراهم. هذوك خمسة ضربهم كاملين، خرج فيهم كاملين، وهذاك السادس بقى في اللور، هو غير بقى تيشوف، بقى مسكين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. هذا عرس جماعي نتمناو كاع الشباب مدينة المحمدية وشباب العربي كافة والاستقطاب كامل الشباب العربي باش يتحولوا من يتظاهروا باش يتحولوا مزيان، يكون عندهم الاقبال هادشي ويكون عندهم تعويل وفي دماج يعني جميل جدا يديروا بحال هاد هادي، يعني كيساهموا في اطار التنمية البشريه، وهذا زوين جدا وجميل، يعني باش حتى الشباب ما يمشيوش لشي حوايج اللي هي غادا تخليهم يعني وخليهم ساهلين جدا. أغلى شيء عندك في الحياة اللي تقدر ما عرفت شنو دير عليه من أجله، تقدر تجاهد على شي حاجة ما كياش من أجل الحب فتاة. علاش السؤال هادشي؟ لأن الحب خلق الذكر والأنثى. احسن سهره في حياتي غنتفرج لها هي هذه. انا حلم واحد هو اللي عندي في حياتي، ما كنحلم حتى بشي حاجه، كنحلم هي نشوف الشاب ديالي. الجيل ديال كاس افريقيا خاصو يتاجل، خاصو يبقى باش يجينا هذاك المرض ديال الايبولا، باش يجي يتقعد بنادم شوية. راه بزاف ديال الشباب ما خدامين ما والو، خاص يبقى ايبولا ينتشر بزاف، على الاقل ينقصوا بنادم. ما عرفتش شو الحظيه، شوف كاين اللي مريحه في قهوة حاضي، ما قادرش يدير شي حاجة في حياته، ما لاقيش خدمه. اذا المرض ديال الايبولا خاصو يجي للمغرب، هكذا يقدر يفيد البلاد بزاف وغادي ينقص بنادم، الهايش ما غاديش يوقع. اذا ايبولا مرحبا بك. حتى النشاط العلمي تنبغيه، حيت يعلموني الحوايج، الارنبات وداك الشيء، الحيوانات تعجبني بزاف.